السلام عليكم. معكم حميد ايكونوميست. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول نهضر لكم على لي زوبسيون استراتيجيك ديال الماده ديال لورغانيزاسيون دي زونتربريز. دونك غادي تحاولوا تفهموا معايا هاد لي زوبسيون، وغادي نحاول نوضح لكم كل اوبسيون واسئله اللي ممكن يتحطوا لو جور دو ليكزامان. دونك غير حاولوا تتبعوا معايا مزيان وحاولوا تفهموا معايا. هذاك الشيء اللي كيتفهم راه غادي نفهموا لكم، وداك الشيء اللي غيتحفظ راه نقول لكم شنو تحفظوا. غير حاولوا تفهموا معايا وتبعوا معايا مزيان في هاد لي زوبسيون. دونك كما تعرفوا بالنسبه لي زوبسيون استراتيجيك كاين خمسه. كاين لا سبيسياليزاسيون، لا ديفيرسيفيكاسيون، لامبارتيسيون، لانتيغراسيون اي لانترناسيوناليزاسيون. بالنسبه لهاد لي زوبسيون غادي نحاول ان شاء الله نهضر عليهم في هاد الفيديو، والفيديو الماجي ان شاء الله غادي نحاول نهضر لكم على الكونسونطراسيون ولا كرواسونس دي زونتربريز ولا جيستيون دي ريسورس هيومان. دونك لا جيستيون دي ريسورس هيومان كما تعرفوا دونك عندكم الغوكريتمون هي اللي 100%. وبالنسبه للكومونيكاسيون موتيفاسيون دونك حتى ما غادي نقرا معكم لحقاش هما دونك كما قلت لكم الا ما دزتش من دوك الجوج ما يمكنش غادي نوصل للثالثه. نبداو بلا سبيسياليزاسيون. دونك اول اوبسيون هو لوبتيك دو سبيسياليزاسيون. هاد لا سبيسياليزاسيون هي لا باز ديال الشركات كاملين. هاد لا سبيسياليزاسيون شنو كنقصد بلا سبيسياليزاسيون؟ ان لونتربريز عندها ميتي وحده، دونك تيكزارسي واحد الميتي وحده. داكور، دونك هنا عندي ميتي وحده. وبالنسبه لي موداليتي ديال لا سبيسياليزاسيون، بالنسبه لي موداليتي ديال لا سبيسياليزاسيون كاين ثلاثه باينين. كاينه لا بيتراسيون دي مارشي، كاين ديفلوبمون دي مارشي، وكاينه لا سبيسياليزاسيون كوم استراتيجي دو سيرفي. دونك بالنسبه لي موداليتي ديال لا سبيسياليزاسيون كاين ثلاثه. كاينه لا استراتيجي دو بينيتراسيون دي مارشي، كاينه لا استراتيجي دو ديفلوبمون دي مارشي، وكاينه لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون كوم استراتيجي دو سيرفي. فوالا نبداو بالاولى، نمشيو وحده وحده، لا نمشيو بشويه بشويه. نبداو بلا بينيتراسيون دي مارشي، هي اختراق السوق. دونك فاش كنقصد بالبينيتري هي سامبلونتي. دونك فاش كنقول سامبلونتي انا كتخترق شي سوق جديد. دونك لا بينيتراسيون هي لامبلونطاسيون، يعني كتسامبلونطا في شي سوق جديد، يعني كتخترق سوق جديد. وبالنسبه لي موداليتي ديال هاد لا بينيتراسيون دي مارشي، يعني مثلا انا نقدر نخترق السوق باش بثلاثه الحوايج. نقدر نخترق السوق بليكو، انني غنجيب واحد المنتوج اللي كينافسك ولكن كيتقام عليا انا بتكلفه اقل، هذه كتسمى لا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو. نقدر نخترق السوق بلا ديفيرونسياسيون، انني مثلا انا هذا المنتوج كنحاول نجدد فيه، يعني دونك يا اما كنشد هذا المنتوج يا اما كنجدد فيه شي حاجه يا اما كنلونسي شي واحد جديد. المهم بجوج بهم كيدخلوا في لينوفاسيون. سوا نقدر نخترق السوق بنيش وكرينو. فوالا دونك يعني بالنسبه لي موداليتي ديال لا بينيتراسيون دي مارشي كاين ثلاثه. كاينه لا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو، كاينه لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، وكاينه لا استراتيجي دو فوكاليزاسيون اللي فيها نيش وكرينو. شنو هي لا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو؟ يعني انا كنهيمن على السوق بليكو، يعني كنجيب انا واحد البرودوي تيكون ديفيرون على البرودوي ديالك ولكن تيكون في لوكو هابط. يعني مثلا الا لقيت مثلا الدوكيمون قالوا لي في الوطني ان ديك لونتربريز كتمينيميزي ليكو، دونك كنعرف ان عندها لا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو. بالنسبه لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون شنو كنقصد بها؟ ديفيرونسياسيون هي انك كتبروبوزي واحد البرودوي تيكون ديفيرون، يعني مثلا هذا كنبدل فيه شي حاجه، يا اما كنبدل ليه لومبالاج ولا كنبدل ليه اللوغو ولا كنبدل ليه لا مارك، ممكن نبدل فيه شي حاجه. هذه الاولى ديال لينوفاسيون. ولا كنجيب شي برودوي جديد في السوق، يعني كنلونسي ان نوفو برودوي، لو لونسمون دان نوفو برودوي. هادو بجوج بهم كيدخلوا فاش في الديفيرونسياسيون. ولكن اون جينيرال الا لقيتي الدوكيمون كيهضر على لينوفاسيون جديد، دونك سوا تجدد في هذا سوا تلونسي منتوج جديد، دونك هنا كنهضر على استراتيجي دو ديفيرونسياسيون. بالنسبه لاستراتيجي يعني الموداليتي الثالثه ديال لا بينيتراسيون دي مارشي هي لا فوكاليزاسيون. دابا لا فوكاليزاسيون في نيش وكرينو. دابا شنو هي لا استراتيجي دو نيش وشنو هي لا استراتيجي دو كرينو؟ دابا لا استراتيجي دو نيش شنو كدير؟ كنشد انا لونفيرونمون، كنديكوبي لونفيرونمون دي سيغمون، تنكونسونطر على واحد السيغمون. دابا شنو كنقصد بسيغمون؟ دونك سي لونسومبل دي كليون هوموجين. دونك مثلا انا فاش نكون مثلا عندي لونفيرونمون ديالي تنديكوبي لونفيرونمون دي سيغمون وتنكونسونطر على واحد السيغمون، يعني ان داك المنتوج ديالي كيمشي لواحد الفئه معينه ديال الناس، هذه كتسمى سيغمون. بالنسبه للكرينو دونك شنو هي كرينو؟ كرينو هي مثلا ان انا تيكون عندي برودوي سبيسيفيك لكليون سبيسيفيك، برودوي سبيسيفيك لكليون سبيسيفيك. دونك هنا كنهضر على كرينو. دونك كانوا في واحد الوطني قالوا لي ان شنو هو الفرق بين نيش ولا استراتيجي دو نيش. شوفوا السؤال كي كان كاين لا ديفيرونس اونتر نيش اي لا استراتيجي دو نيش. دونك شنو هو الفرق بين نيش ولا استراتيجي دو نيش؟ دونك هذا السؤال غادي نخليه لكم وغادي تحاولوا تفكروا فيه. شنو هو الفرق بين نيش ولا استراتيجي دو نيش؟
وشنو هو الفرق بين كرينو ولا استراتيجي دو كرينو؟ ردوا البال. دونك غادي نخلي لكم هذا السؤال، فكروا مزيان. دونك هذا راه كان سؤال بياجي في الوطني. غادي نعاود بالنسبه لي موداليتي ديال لا بينتراسيون دي مارشي. كاين ثلاثه، كاينه لا استراتيجي دو دوميناسيون بار ليكو، كاينه لا استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، كاينه الفوكاليزاسيون فينيش وكرينو. وبالنسبه للموداليتي الثانيه ديال لا سبيسياليزاسيون شناهي؟ هي لا استراتيجي دو ديفلوبمون دي مارشي. يعني هنا كنديفلوبي لو مارشي، سو مثلا تنديفلوبي لو مارشي من لوكال ريجيونال ولا من ريجيونال ناسيونال ناسيونال انترناسيونال ا كونديسيون دوغمونتي لو شيفر دافير. وبالنسبه لا استراتيجي دو ديفلوبمون دي مارشي راه فيها ديفلوبمون دي برودوي، لحقاش مثلا انا فاش غنطور السوق راه اوتوماتيكمون كنطورو بالبرودوي. يعني فاش كنولي مثلا انا كنكوميرساليزي داك البرودوي على شان مثلا انترناسيونال، هنا راه كنهضر على الديفلوبمون دي مارشي ولا الديفلوبمون دي برودوي. دونك هذه بالنسبه للموداليتي الثانيه ديال لا سبيسياليزاسيون. بالنسبه للموداليتي الثالثه ديال لا سبيسياليزاسيون هي لا سبيسياليزاسيون كوم استراتيجي دو سيرفي. يعني دونك هنا هاد لا استراتيجي دو سيرفي فيها دو موداليتي، دونك فيها لا استراتيجي دو ديغاجمون و الغوسونطراج. شنو هو الديغاجمون؟ دونك مثلا الديغاجمون فاش كنحس انا ان واحد لاكتيفيتي من دوك لي زاكتيفيتي ديالي ما بقاتش كتدخل فلوس، كنديغاجي وكنعوضها بوحده بلي غونطابل. كتبيع مثلا الحوايج ديال الاولاد وديال البنات، فاش كتحس ان ديال البنات ما بقاوش كيدخلوا فلوس كتحيدهم وكتعوضهم بالدراري الصغار. انت راك عندك نفس الميتي، راه غير لاكتيفيتي عندك بزاف. فهمتوني ولا لا؟ بالنسبه للغوسونطراج، الغوسونطراج مثلا انا عندي واحد الميتي د باز ديالي، فاش كنحس ان مثلا ديك الميتي د باز ديالي ما بقاتش كتعطي، كنحيد كاع دوك لي زاكتيفيتي انيكس وتنكونسونطري على الميتي د باز. مثلا كنديجاجي كاع دوك لي زاكتيفيتي اللي ثانويين وتنكونسونطري على الميتي د باز، لحقاش هذيك هي السورس دو كرياسيون ديالي. يعني دونك شنو كنديجاجي كاع لي زاكتيفيتي انيكس تنكونسونطري على الميتي د باز. مثلا انا مثلا استاذ وعندي مثلا معهد ديال السوايع، عندي مثلا كذا، لا بغا ندير ديغاجمون لا بغا ندير غوسونطراج، كنحيد كاع داك لي زاكتيفيتي انيكس تنكونسونطري على الميتي د باز. فهمتوني ولا؟ دونك هادو هما لي موداليتي ديال لا سبيسياليزاسيون. دونك ما فيها حتى حاجه. بالنسبه لا سبيسياليزاسيون شنو هما لي موداليتي ديالها؟ غنعاود، كاينه لا بينتراسيون لا استراتيجي دو بينتراسيون دي مارشي، كاين ديفلوبمون دي مارشي و دو برودوي، كاين لا سبيسياليزاسيون كوم استراتيجي دو سيرفي. وبالنسبه لا بينتراسيون دي مارشي فيها ثلاثه، كل وحده باش كنعرفها في النص. لقيت في الدوكيمون في الوطني تيقول لي ان ديك الشركه كتمينيميزي ليكو، كنقول لهم انا عندي دوميناسيون بار ليكو. لقيت ان ديك الشركه كدير لينوفاسيون، عندي ديفيرونسياسيون. لقيت ان ديك الشركه مثلا عندها واحد الكليون سبيسيفيك، عندها واحد البرودوي سبيسيفيك لواحد الكليون سبيسيفيك، راه كرينو. لقيت مثلا ديك لونتربريز كتسيغمونتي لونفيرونمون دي سيغمون وتتكونسونطر على لي سيغمون، دونك راه نيش. هادشي بالنسبه لا سبيسياليزاسيون. يعني ما كاين ما يتحفظ، كلشي خصو يتفهم سوف لي زافونتاج و لي ليميت ديال دوك لي زوبسيون. بالنسبه لوبسيون استراتيجيك الثاني هو لا ديفيرسيفيكاسيون. لا ديفيرسيفيكاسيون هو الضد ديال لا سبيسياليزاسيون. يعني انت كيكون عندك بليزيور ميتي. وبالنسبه لي موداليتي ديال لامبا ديال لا ديفيرس كاين ثلاثه، كاين دو بلاسمون، كاين لا ديفيرسيفيكاسيون دو بلاسمون، دو كونفورتمون، كاين لا ديفيرسيفيكاسيون دو بلاسمون، كاين لا ديفيرسيفيكاسيون دو كونفورتمون، وكاين لا ديفيرسيفيكاسيون دو ريديبلوامون. D'accord. بالنسبه لا ديفيرسيفيكاسيون دو بلاسمون، elle concerne les entreprises ayant une forte position concurrentielle et veulent investir dans du nouveau marché. هاد دو بلاسمون كتهم دوك الشركات اللي تيكونوا كبار في السوق ودوك الارباح اللي كيحققوا كيمشيو كيستثمروا بهم. باش غنعرف مثلا ان هذيك الشركه مثلا عندي انا نهار الوطني بلا ديك الشركه راه عندها دو بلاسمون، كيقول لك انها مشات كدير دي زانفيستيسمون جداد. يعني هذوك الارباح اللي كتحقق كتمشي كدير بهم دي زانفيستيسمون. الا لقيتي انت ان قالك ان ديك لونتربريز كتانفيستي بلوس، عرف راه عندها دو بلاسمون. الموداليتي المود الثاني ديال الديفيرسيفيكاسيون هو دو ديبلوامون دو كونفورتمون. بالنسبه لدو كونفورتمون هذه elle concerne les entreprises dont le métier de base n'assure aucun avantage concurrentiel. يعني مثلا انت فاش كتحس ان ديك الميتي د باز ديالك بين لي كونكورون ما بقاش كتدخل لك الفلوس، يعني ما بقاش عندك واحد لافونتاج بين لي كونكورون، كتمشي كتنوع، يعني كتحاول كديفيرسيفي شي حوايج اخرين باش تعوض داك النقص اللي عندك في الميتي د باز. وبالنسبه لا ديفيرسيفيكاسيون الموداليتي الثالثه ديالنا هي لا ديفيرسيفيكاسيون دو ريديبلوامون. هاد دو ريديبلوامون elle concerne les entreprises ayant une forte position concurrentielle mais leur activité en déclin. يعني فاش كتحس ان ديك لاكتيفيتي ديالك غادي اون ديكلان، شنو كدير؟ كتمشي كتحاول تنوع، دير شي حويجات جداد باش تعوض، يعني باش تعوض داك لو شوت، لحقاش قد ما لاكتيفيتي ديالك غادي وكتهبط، دونك قد ما راك غادي تكون غادي في الديكلان. يعني ديما كنمشي كندير شي حاجه باش كنعوض داك الديكلان اللي عندي. باش كيعطيوها ليا في الدوكيمون، كيفاش كيعطيوها ليا في الدوكيمون؟ تيعطيوك شي مؤشر،
هما تيعطيوك شي مؤشر في الدوكيمون تيقول لك ان الشركه راه لاكتيفيتي ديالها كتنقص. مثلا بحال في الوطني ديال 2013 قال لهم ان لو شيفر دافير غادي وكيهبط، لو شيفر دافير غادي وكيهبط. مثلا لو شيفر دافير في 2010 مثلا كان 10 مليار، وفي 2011 ولا 9.6. فهمتي؟ دونك هنا كنهضر على ديكلان، دونك هنا كنهضر على ديفيرسيفيكاسيون دو كونفور دو ريديبلوامون. فوالا بالنسبه لي موداليتي ديال لا ديفيرسيفيكاسيون كاين 3 ساهلين. كاين لا ديفيرسيفيكاسيون دو بلاسمون، la diversification de comportement ou la diversification de redéploiement. وبالنسبه لا diversification de comportement اللي كتسمى ريورغانيزاسيون، يعني اعاده تجديد. دونك هذا لوبسيون الثاني. بالنسبه لوبسيون استراتيجيك الثالث هو لامبارتيسيون. بالنسبه لامبارتيسيون هو التحالف. دونك فاش نقول لا استراتيجي دامبارتيسيون ولا تنقول واحد لا استراتيجي دو بارتناريا، شراكه كيديروا دو او بليزيور انتربريز، وتيكون الهدف من ديك الشراكه بزاف. دونك يعني بالنسبه لي موداليتي ديال لامبارتيسيون كاين 5. دونك راه كاين بعض الاساتذه كيديروا 6 بحكم هذيك لا سوستريتونس كيقسموا على جوج، ولكن دونك هذيك لا سوستريتونس ديكسبيرتيز دونك راه كنظن ما دونك غتفهموا نتوما غير لا سوستريتونس دو برودكسيون. يعني بالنسبه لي موداليتي ديال لامبارتيسيون كاين 5، عقلوا عليهم. كاينه لا سوستريتونس، كاينه الفرانشيز، كاينه الكونسيسيون، وكاينه فيليال كومين، وكاينه جروبمون دانتيغي ايكونوميك. دونك غنشرح لكم كل وحده ساهلين. دونك بالنسبه للسوستريتونس، هاد لا سوستريتونس شناهي؟ il s'agit de confier une partie de sa production à une autre entreprise. et donc مثلا كتمشي كدير شراكه مع شركه اخرى على اساس هذيك الشركه كتعاونك في لا برودكسيون، يعني بحال كدير لك شويه من لا برودكسيون ديالك. دونك هادو كيديروا دوك لي زونتربريز نيسونس، يعني عاد تيكونوا بادين في السوق. يعني مثلا بحال شي محامي مثلا قديم في السوق، ومحامي يلاه كيبدا، مثلا هذاك اللي يلاه بدا كنمشي انا كنشد دوك الدواسه كنعطيهم ليه هو يخدمهم ليا، وكنعطي نسبه بحال هكا كيديروا الشركات. هذه لا سوستريتونس. غير هنا النوع، يعني نوع الشراكه اللي كنديروا هي واحد الشراكه كتهم لا برودكسيون، يعني هي واحد الكونطرا كيديروها الشركات على اساس وحده كتعاون الاخرى في البرودكسيون اون كونتر بارتي دون ريدوفونس. بالنسبه للفرانشيز، شنو فرانشيز؟ دونك بالنسبه للفرانشيز هي il s'agit de donner le droit d'exploiter. يعني دونك مثلا ولكن كنعطيك مثلا الحق انك مثلا تنتج مثلا وتصاوب اللوغو ديالي. يعني دونك هي واحد الشراكه كيديروها الشركات على اساس وحده كتستعمل ولا كتستغل اللوغو ولا لا مارك ديال شركه اخرى. دونك مثلا هنا كنهضر على فرانشيز. بالنسبه للكونسيسيون، الكونسيسيون هو حتى هو نوع ديال الفرانشيز. مثلا كنعطيك انا الحق مثلا تستعمل مثلا اللوغو، حقاش بالنسبه للكونسيسيون فيه لي موداليتي بزاف. يعني دونك على حسب مثلا نعطيكم مثال بحال مثلا التلامذ انا اللي كنقري في التكوين، يعني الكونسيسيون اللي كيقراو ماشي هو الكونسيسيون اللي كيقراو التلامذ في الباك. بحال دابا مثلا نتوما الكونسيسيون اللي كيقراو التلامذ في الباك ان مثلا الشركه كدير شراكه مع شركه اخرى، ولكن غير تتكوميرسياليزي ليها داك البرودوي. اما بالنسبه للكونسيسيون المعنى الثاني هو مثلا ان واحد الشركه كتستغل ليسباس دي، مثلا بحال الكونسيسيون اللي دارت مؤخرا مرسى ماروك مؤخرا دارت واحد لا استراتيجي دامبارتيسيون سو فورم ديال كونسيسيون مع الدوله، على اساس ان ديك مرسى ماروك غتبقى تستعمل وتستغل واحد ليسباس كاين في ميناء، واحد الميناء كاين في طنجه، واحد ليسباس كاين في الميناء ديال طنجه سميتو تي سي 3. اون كونتر بارتي مرسى ماروك غتبقى تخلص دي رودوفونس للدوله. هذا هو الكونسيسيون، يعني هنا كتهضر على ليسباس. وكاين واحد الكونسيسيون اخر ان مثلا كنعطيك مثلا واحد ليسباس ديالي، يعني مثلا كتكوميرساليزي مثلا في داك ليسباس كتكوميرساليزي البرودوي ديالي بلا ما تنتجو. بحال انا كنعطيك مثلا هذا المنتوج كما هو، كدير الكوميرساليزاسيون عندك نسبه، ما كتنتجش انت، انا اللي كنتج البرودوي، ولكن انت كدير الكوميرسيال وانا كنعطيك كلشي، كنقاد لك اللوكال، كنقاد لك كلشي، انت غير تدير الكوميرسيال. فهمت؟ دونك هذا هو نوع ديال الكونسيسيون. وكاينه فيليال كومين هي فرع مشترك، حتى هو نوع ديال لامبارتيسيون. تيديروا الشركات كيديروا فرع بيناتهم، والفرع اللي تيكون بيني وبينك تيكون الهدف منه ما عرفتش، يقدر يكون التصدير، يقدر يكون مثلا ستوكاج. يعني دونك هنا اللي تفهموا ان الفيليال كومين اللي كتسمى جوان فونتور هي واحد الشراكه كيديروها الشركات على اساس كينتجوا فرع ديالهم بجوج. وكاينه الخامسه هي جروبمون دانتيغي ايكونوميك. جروبمون دانتيغي ايكونوميك حتى هو فيه بزاف ديال المعاني. راه الجروبمون دانتيغي ايكونوميك اللي كيقراو التلامذ في التكوين الا كانوا تيسمعوني انا ماشي هو اللي كيقراو التلامذ في الباك. الجروبمون دانتيغي ايكونوميك هما مثلا كينوضوا الشركات اللي كيكوميرساليزيو نفس البرودوي، كيديروا واحد الاتحاد بيناتهم على اساس الا وقع شي مشكل في داك البرودوي تيدافعوا عليه. هذا المعنى الاول. المعنى الثاني ان مثلا تينوضوا مثلا اتحاد
تينوضوا مثلا الشركات بيناتهم كيديروا واحد الاتحاد، وتتكون واحد لانتيغي ايكونوميك، واحد المصلحه اقتصاديه، مثلا كيدافعوا مثلا دون لو بيت دوغمونتي لو شيفر دافير، بحال مثلا كنتحد انا وياك باش تعاوني ونعاونك، دونك بهذا المعنى. دونك هذا كيتسمى غروبمون دانتيغي ايكونوميك. يعني بالنسبه لموداليتي ديال لامبارتيسيون كاين 5، كاينه سوستريتونس، فرانشيز، كونسيسيون، غروبمون دانتيغي ايكونوميك، وكاينه جوان فونتور كتسمى فيليال كومين. ها الموداليتي، ها لوبسيون الثالث. دوزو لوبسيون الرابع هو الانتيغراسيون. الانتيغراسيون هو الاندماج، الانتيغراسيون هو الضد ديال لامبارتيسيون. لامبارتيسيون كنتعاونوا، ما تقيس ليا الكابيتال ما نقيس لك الكابيتال، غير تنتعاونوا، فهمتيني ولا؟ دونك كنتعاونوا، ما تقيس ليا الكابيتال ما نقيس الكابيتال. الانتيغراسيون لا تنشري منك ولا تتشري مني، يعني دونك تيبدا يقولك مثلا في الدوكمون ان هذه شرات من هذه، هنا كنهضر على الانتيغراسيون. وبالنسبه لي موداليتي ديال الانتيغراسيون فيها جوج، كاينه فيزيون ابسوربسيون. دونك بالنسبه للفيزيون ابسوربسيون كنهضر على انتيغراسيون توتال، انتيغراسيون بارسيال. انتيغراسيون توتال هي فاش انت كتشري 100% من واحد الشركه اخرى، مثلا ميديتال وانوي، هذا فيزيون توتال، الاخرى ما بقاتش في السوق، ا بلس بي تيغال ا، بي مشات. وكاينه الموداليتي الثانيه هي اللي كيعطيو اللي هي لانتيغراسيون بارسيال. لانتيغراسيون بارسيال يعني نقدر مثلا انا الا كنت كنستولي على اكثر من 50% من الشركه ديالك، انت كتولي فرع ديالي. الا كنت مثلا انا كنسال مثلا اكثر من 50% من الشركه ديالك، انت كتولي فيليال وانا سوسيتي مير. انت كتولي فيليال وانا سوسيتي مير. ردوا البال هذا السؤال. دونك في الفيزيون بارسيال فاش نكون انا كنسال اكثر من 50% من الشركه ديالك، كتولي انت فرع ديالي، انت كتولي تسمى فيليال فرع، وانا كنولي هو السوسيتي مير. ولي ديسيزيون سون بريز بار حميد، انا اللي كناخذ لي ديسيزيون، فهمتوني ولا لا؟ وكاين فرع، كاين التيب الثاني هو تنهضر على فيزيون بارسيال، ولكن فاش نكون تنسال قل من 50% من الشركه ديالك. الا كنت كنسال قل من 50% من الشركه ديالك كنهضر على بريز دو بارتيسيباسيون، ولا كنت كنسال اكثر من 50% كنهضر على بريز دو كونترول. ردوا البال بريز دو بارتيسيباسيون. دونك بريز دو بارتيسيباسيون كتكون فاش واحد الشركه كتكون كتسال قل من 50% من شركه اخرى. مثلا انا شركه وانت شركه، الا شريت 70% من الاسهم ديالك انت كتولي فرع ديالي، انا هو السوسيتي مير، انا هو اللي كناخذ لي ديسيزيون، انت كيكون عندك غير دي تيتر دو بارتيسيباسيون في الشركه. ولا كنت كنسال 30%، دونك شكون اللي عنده انت هو اللي كتاخذ لي ديسيزيون، انا كنولي غير مساهم في الشركه ديالك. يعني بالنسبه للانتيغراسيون راه سهله. دونك كاين الموداليتي ديالها كاين فيزيون توتال، فيزيون بارسيال. فيزيون بارسيال فيه فاش نكون اكثر من 50 وقل من 50. هذه هي لوبسيون الرابعه. لوبسيون الخامسه هذه اسهل اوبسيون هي لانترناسيوناليزاسيون. بالنسبه للانترناسيوناليزاسيون غير بعدا واحد القضيه، شي بالنسبه للانتيغراسيون باينه في النص. دونك اللي بغى يشوف راه كاينه الانتيغراسيون في الوطني ديال 2018 استدراكيه تقريبا، قالك ان مثلا واحد توتال ماروك شارين منا واحد الناس 55%. دونك بحال هكا تيكون باينين في الدوكيمون بلا هادي شرات من عند هادي ولا كذا، تكون باينه الانتيغراسيون. بالنسبه للانترناسيوناليزاسيون باينه هي فاش كتولي انت انترناسيونال، يعني كتولي داك البرودوي ما كتبقاش كتبيع فيه مثلا في بني ملال ولا مثلا في كازا، كتولي انترناسيونال، يعني داك البرودوي تتكوميرسياليزي ا ليشيل انترناسيونال باردون، تولي باينه. وبالنسبه لموداليتي ديال الانترناسيوناليزاسيون كاين جوج، ليكسبورطاسيون و لانفستيسمون ديريكت ا ليترونجي. الا لقيتي الدوكيمون، الا لقيتي ديك الشركه قالوا لك ان راه كتصدر، راه هذيك موداليتي ديال الانترناسيوناليزاسيون. الا قالك ان ديك الشركه راه تدير دي زانفستيسمون ديريكت ا ليترونجي، دونك راه موداليتي ديال الانترناسيوناليزاسيون. وبالنسبه لموداليتي ديال الانترناسيوناليزاسيون كاين جوج، كاين ليكسبورطاسيون و لانفستيسمون ديريكت ا ليترونجي. وليكسبورطاسيون فيه دو تيب، ليكسبورطاسيون ديريكت عند تصدير مباشر وتصدير غير مباشر. تصدير مباشر انني انا كنتكلف بالمنتوج كنصدرو لراسي، وتصدير غير مباشر كنجيب واحد لانترميدير هو اللي كيدير ليا التصدير، وهذاك لانترميدير اللي كيدير ليا التصدير يقدر يكون هو داك الفيليال كومين اللي درنا في لامبارتيسيون. فهمتوا ولا لا؟ راه لورغا تتكون اونشاني، لورغا كتكون اونشاني. يعني دونك دابا بالنسبه للورغانيزاسيون راه ما صعيباش، راه هانتوما الا لاحظتوا معايا وفهمتوا معايا راه ما كاين ما يتحفظ. بالنسبه لي زافونتاج ولي ليميت غادي تحفظوهم، لي زافونتاج ولي ليميت ديال كل اوبسيون غتحفظوهم. بالنسبه للدرس الاول والثاني شنو كنا شفنا؟ البلانيفيكاسيون، لا استراتيجي ولا بلانيفيكاسيون. الدرس الاول دونك شفنا الميسيون والميسيون والفيناليتي، والدرس الثاني فيه الدياغنوستيك. وبالنسبه لداكشي اللي تحفظ غنقول لكم دونك حاولوا تحفظوا لا بلانيفيكاسيون، راه يقدر يعطيكم سؤال ديال 6 لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون ابار دياغنوستيك. دياغنوستيك هذا كاين
لي زيتاب دو لا بلانيفيكاسيون حفظوهم، نعاودهم. دياغنوستيك، بلان استراتيجيك، بلان اوبيراسيونيل، كونترول بيدجي، هادو حفظوهم. لا سبيسياليزاسيون ما عندها ما تحفظ، فهموها، فهموا لي موداليتي ديال لا سبيسياليزاسيون، لي زافونتاج ليميت ديالها حفظوهم. لا ديفيرسيفيكاسيون حفظوها، هذيك لا ديفيرسيفيكاسيون حفظوها، فهموها ولكن حفظوها. بقاش راه تقريبا ما عرفتش انا، راه ما قليف تلقى في لي دوكيمون فاش كتلقى تيقول لك جيستيفي كون اونتريز اوت بور لا استراتيجي دو، ما تيقولش هذوك لي موداليتي ما عمرهم تحطوا، دونك حفظوهم راه يتحطوا، فهموا مع تحفظوا، ماشي تنقول لك حفظ سير تهرب بقى تهرد، فهم عاد تحفظ. لامبارتيسيون ما فيه ما يتحفظ، خصك تعرف شنو هي لامبارتيسيون لي موداليتي ديالها. بالنسبه للانتيغراسيون فيها ما يتحفظ، راه فيزون توتال داكشي باين. الانترناسيوناليزاسيون هذه ما فيها ما يتحفظ. دونك شنو بقى لكم الكرواسونس دي زونتربريز والكونسونطراسيون والريكروتمون، داك المجالات. دونك الفيديو الماجي ان شاء الله نهضر لكم في هادشي. وبالنسبه لورغانيزاسيون دونك حاولوا تفهموا لورغانيزاسيون. وبالنسبه للتلامذ اللي كيسولوا على لي كور، راه لي كور دو سوتيان اخر اجل اللي بغى يخدم، دونك راه اخر اجل هو الثلاث. دونك راه بالنسبه لاخر اجل اللي بغى يخدم لي كور دو سوتيان راه هو الثلاث. وبالنسبه لي كور دو سوتيان اللي كيسولوا راه بيونس، راه في شهر 6 راه بيونس، تيكون عندكم واحد لومبلوا فيكس. راه بالنسبه للتلامذ اللي كيخدموا في لومبلوا راه كيسمعوا راه كيشوفوا، دونك غير اخر اجل راه هو الثلاث. دونك يعني مورا الثلاث ما يبقاش شي واحد مصدع ليا راسي بغيت لي كور التلامذ بداو في شهر 6. دونك يعني باش تبقى معاك 15 يوم انت اش بنخدم معاك في 15 يوم؟ اش بتخدم كل نهار 6 سوايع؟ ما يمكنش، راه الناس كلها خدام بوقته. وبالنسبه لورغانيزاسيون دونك حاولوا تفهموها مزيان، دونك حاولوا تفهموا شنو بغا نوصل لكم في لي زوبسيون. وبالنسبه دونك غادي نحاول نحط لكم دونك بالنسبه لي ديفينيسيون اللي كنت وعدتكم بهم، دونك راه غير ما ساليتش، ولكن راه غالبا غدا ان شاء الله، دونك يعني غدا ان شاء الله راه غادي يكونوا واجدين. غير ما عرفتش واش غادي نحطهم في فيديو ولا غادي نحطهم في تواصلوا معايا في واتساب، دونك باقي ما عرفتش. دونك جو فو سويت دي كوراج والله يسهل عليكم، وحاولوا تفهموا هذا الفيديو وحاولوا تفهموا لي زوبسيون. دونك الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نهضر لكم على لا كرواسونس دي زونتربريز ولا كونسونطراسيون ولا جيستيون دو ريسورس هيومان. ولا اللي فهم معايا الفيديو الاول وفهم معايا هذا الفيديو وفهم معايا الفيديو الجاي ومشى خدم وطنيات راه غادي يجي في لورغانيزاسيون. داكوغ، يلا جو فو سويت دي كوراج. السلام عليكم.